واخيرا نيجيريا حبلت الجزائر، خلاوكم كي توحموا علينا على المغاربه، زائد ديك الكلب اللي حاشاكم بال في الملعب، فهمتيني؟ كان خصهم هما شبروا ولقاو عليه قاط وجلسوا على قرعه، راه داروا له 7 الغرزات في العينين التحتية ديالو. نتوما ناس معقدين من المغرب، رحبنا بكم، ما فيكم خير، نكارين الخير، جيتو حارقين عنا، ضيفناكم، رحبنا بكم، مع ذلك حاقدين. علاش حاقدين؟ من جهتنا معقدين. علاش حنا عايشين حسن منكم، محروقين علينا. سيدنا مالك المغرب راه صدروا الشحال هادي، صردكم يدم مساعدة بمبادرة في الطيارة من الجزائر، ها نسيتو خيرنا يا النكارين، ها شادين الصف على الحليب، طبون دبركم دبير تما في الجزائر هنايا، ها شادين الصف على الحليب، خصكم ليكوش نتوما صيفط لكم بومبيرس، وا محروقين على المغرب. والله الا المغاربة رجال يستعرفوا بينا، دول اوروبية ودول عربية كلها تستعرف بهاد البنديره، علات بهاد البنديره. انتوما ما تذكريش في الخريطة، الجزائر ما محسوباش في الخريطة مرة، ما كيستعرفوش بكم دول اخرين مرة، فهمتيني؟ علاش هو اللي حاكمكم طبون، فهمتيني؟ حنا المغاربة غنيكوكم، غنحبلوكم، حنا اللي غنولدوكم، فهمتيني؟ وخليناكم كتوا اي نيجيريا كواتكم بحال اللي كويناكم حنايا، بقيتو محروقين نيجيريانات بقاو كي زاد ليك الكرغولي، ما كاينين. جبتكم واحد الوصفة في راسكم، واحد الجزائرية كاملين عندهم قد في السارع. نطلع مع واحد الجزائري في ال live وقال لي مع كوز عامل طربوش والجلابه، قال لي شنو كتعطي؟ قلت له انا كنعطي الوصفة. قال لي علاش؟ قلت له ديال القذف السارع، الا عندك الكيماش فيك البواسر فيك الزمله فيك اذا خاسر نركبك فيك الدودة نحيدها لك. قال لي يا خو فيا قذف سارع. قلت له علاش الجزائرية كلهم فيكم قذف سارع، انا جبتكم الوصفة انا اللي غنداويكم، صح عرفتي باش نداويكم، لا المرض ديالكم غنحشي لكم هاد الهراوه في تراميكم وصبروا، واخا ندخلها لك كاملة صبروا يا الكراغله، فهمتيني؟ يا الكرغ غنحشيها الكراغله في ترمتو هادي كلها باش الكرغولي يزول منه الجنون ويزول منه الجوع ويزول منه، فهمتيني؟ خانزين مع كركم هايدا، خانزين عايشين فحال كلاب، عايشين احسن منكم، حنايا سيادكم ما توصلولناش، حنا مقدمين عليكم، نتوما باقي مأخرين، باقي كتشدوا الصف على الحليب وعلى بومبيرس وعلى اولويز باش تصاولوا والبنان داك خيزو من عندي هزو، حنا البنان نمدوها للقروده. كان déjà واحد algérien وشحال هادي جا للمغرب حارق كان يقرا في الجيريا وتخرج في la bac، ملي تخرج في la bac ما عطاوه لا مهندس لا طبيب لا دكتور، زعف وغاضو الحال هو يحرق هارب للمغرب. جا المغرب نقدوه خوتنا المغاربة، حنا المغاربة ناس كرامن، رحبناه ضيفناه درنا فوق راسنا، ما خليناش ينعس متشرد، وكلناه باش ما يبقاش بالجوع، وتقلبنا له على خدمة، صح دار la carte ولا مغربي ما بقاش algérien، ولا خدام بخير صغاير، ما بقاش يستعرف بالجزائر. هاد اليومين تلاقيتو قلت له ما كتفكرش ترجع لالجيريا؟ قال لي روح نيكمها الجيريا، حيدي الشيبانيه تاعي. الكراغله معقدين، خرطوكم نيجيريا، حبلوكم ولدوكم، لا يا اخي صيفطوكم ترويله دابا خصكم ديروا ليكوش. يا اخي ديروا العش محروق. دابا نيكمو الكرغولي، ما يجيش عندنا شي كرغولي حارق المغرب. ما تجيوش يا ولاد القحاب، ما كاين لا خاوه لا خاوه، كاينه الهراوه غنحشيها لكم في الترمه ديالكم، فين هي؟ كاين لا خاوه لا خاوه، غادي نحشيها لكم تراميكم يا الكراغله. انا كنت راه كرغوليين، وانتوما اخوتي المغاربة احتراماتي وكنحييكم، وسمحوا لي الا كنت خسرت شي هضره على حساب انا خرجت طول العرض في هاد الكراغله، وانتوما كتبقاو خوتي وعطيوني الراي ديالكم في هاد الكراغله، فهمتيني؟ دايما من حقكم تهضروا وتعبروا في التعاليق، من حقكم، وبارطاجيو هاد الفيديو باش يوصل للكراغله، فهمتي؟ اللي شادين صف على حليب نيكمهم ولا القحاب مكارين الخير، بغاو يديروا مظاهره، بقاو على امكم بالهراوه، طب مقطع عليكم الماء سيمانه وانتوما حابس عليكم الماء، الخرا حابسيناه في كرشكم نفرشكم، نجيب لكم بومبيرس. ها كتسخرها وتاكلها باش ما يشموش الريحة. الطبون حلف عليهم، قطع لهم الماء، قال لهم على بالكم نشم الريحة ديال الخرا غنطليكم به، غنيكم به. اللي كيخرا كي تفو على امكم الوالدين. استقبلناكم، رحبنا بكم، ضيفناكم، بالحق نتوما ولاد القحاب ما فيكم خير، نيكم ماتكم يا الجيريانوس كاملين كاملين ولاد القحاب. قال لك لا زعقين، زعق مع امك الكلاب، نيك امك تمنيكم زبنا. ما كانش تمنيك خاطينا حنا كاملين نعرفو تمنيكو، كاملين نعرفو فهمتيني صح. رجال قلالو نقوشه فحالكم كثارو، الطبو تاعكم ركب فيكم الزمله، فرقتوها بالجملة، ركب فيكم اللوله فهمتيني. خواتاتكم عائلتكم الدعاره عندكم في ديك الجيريا يا لطيف. الا اختك ما تناكاتش ما تجيبلكش تاكل، خصك اختك تمشي للامارات ولا السعودية يا الكرغولي باش تصرف عليك وتجيب لك ما تاكل وتجي تقابل خوتك المغاربة. المغاربة مغربي وافتخر، ديما الشعار ديالي الله الوطن الملك، وانتم كراغله موتوا بالسم يا المحروقين يا حريقات نكارين الخير، ما فيكم خير ولاد القحاب. الحق دابا فوق يدخل شي كرغولي ممنوع، غنشرقولو الترمه ديالو، غنحلوها له، غنحشيو هاد الهراوه قزبتو هادي، غنحشيوها للكرغولي كاملة تدخل له تخرج له من فمو فهمتيني. باش نوريوك المغاربة دابا pas bouger assis assis فهمتيني. ممنوع الكرغولي يدخل، اما ممنوع عليك امك بقى في الجيريا تناكن امك اللي جاي للمغرب. قال لك خاوه خاوه، نتوما خصكم الزب والهراوه، ما كاينش خاوه خاوه. علاش نتوما صالحين ها نيجيريا، خواتكم نيجيريا 2-0 الصوت ضربوكم الحق لكم. علاش نتوما ولاد القحاب قلالين العفة، وحنايا كاس افريقيا مربوحه غنديوها باش ما بغيتوها نديوها. علاش نتوما محروقين على هاد البنديره؟ علاش هاد البنديره هادي استعرفوا بينا الدول كلهم يستعرفوا بالمغاربه، زين علينا بهاد البنديره. الدول الاوروبية على البنديره استعرفت من المغرب، والدول الاوروبية الدول العربية كلها استعرفت. نتوما شكون استعرف بيكم؟ حتى واحد ما على بالو، راكم ما مذكورينش حتى في الخريطة، ما كايناش، ما محسوبينش في الخريطة فهمتيني. راكم محشيين في دوار القرع. اجي نعطيوكم خيزو، مرحبا بك الا بغيتي تجي تهزو يا الكراغولي يا ولاد القحاب. حنا قينا تنقولوا زعما هما خوتنا، كافى من الفتنة، ما نعملوش الفتنة مع بعضنا. صدق نتوما ما فيكم خير، نكارين الخير والله تا نكارين الخير ولاد القحاب. عندكم 10 وجوه منافقين، زين الحيس كتجيو تدهنونا وتلحسونا باش تدخلوا معنا سوسة. اوالو زيني والو السوسيه ولاد القحاب. جيبوا لنا خواتاتكم مواتاتكم المغرب نحويوهم. ها الحوان امك الكلاب. علاش نتوما هي ولاد القحاب ما كاينش العفة؟ حيت كنقول نحاول ما خسرش الهضرة، واحتراماتي خوتي المغاربة والجاليه، نوجهكم اكبر تحية. بالحق كراهله نيكمو نيكمو الكرغولي. هاد الراوادي نحشيها لكم في تراميكم وغنبقى نوسعها لكم نغلظها فهمتيني. ترجع عندك باخيره في ترمتك فهمتيني، ترجع عندك مكبره بقى تطل الترمه تقلب لك راه دقمك فين هو، طل الرال على وتسوتك فين هي نيكمك الكلاب. علاش نتوما ولاد القحاب قلالين العفة، وانا غادي نجبد زبي وغادي نبول عليكم دابا في الطواليت فهمتيني. دابا غنجبد زبي وغنبول على امكم. علاش نتوما ولاد القحاب صالحين غير نزبوا القلوه؟ يلا سيروا تسحاو يا كراغله.